يا سلام. انظر الى ماذا اخذ ابو موسى، اخذ الخير كثير. فهذه دليل يعني ان علامات الساعه هذا القتل الوحشي الذي لم يعرفه العرب من قبل. مقتل سيدنا عثمان رضي الله عنه من علامات الساعه. نعم. لا تقوم الساعه حتى تقاتل امه اليهود. نعم. فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي خلف الشجر وخلف الحجر، فيقول الحجر والشجر يا مسلم يا عبد الله وراء يهودي تعال فاقتله إلا شجر الغرقد فإنه من شجر يهود. نعم. الغرقد نعم. هذا نوع من الشجر زرعت منه يزرعونه الآن 10 بليون شجرة بعد 67. سبحان الله. بس في الحجر ينادي على من؟ على المسلم يا مسلم يا عبد الله، مش مسلم اسمه، مسلم عبادا لنا، تتحقق العبودية الحقة عبادا لنا. نعم. هذه علامة من علامات الساعة. إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم، والعياذ بالله. فتن يتعرض الناس لها. نعم. فتن كقطع الليل، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. يا ساتر يا رب. ويمسي فيها مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من عرض الدنيا، عشان منصب، عشان مبلغ، شيء عشان صفقة، عشان اي شيء. سبحان الله. القاعد فيها خير من القائم. في الفتن دي الجالس افضل من الواقف. نعم. سبحان الله. والماشي فيها خير من الساعي. فكسروا قسيكم وقطعوا اوتاركم، وسائل القتال اللي بينكم وبين بعض. يعني كسروا قسيكم، القوس. سبحان الله. واضربوا سيوفكم بالحجاره عشان ما يكونش وسائل قتل موجوده عشان تقتلوا بعض. السلاح ده لم يعمل الا للدفاع عن الاوطان. سبحان الله. فان دخل على احدكم فليكن كخير ابن ادم هابيل، إذ قال قل إني أريد أن تبوء بإثمي لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك والعياذ بالله رب العالمين. فكن كخير يا ابن آدم. في رواية ثانية قال إن رأيت برق دخل عليك، قال إن دخل علي بسيفه، قال إن رأيت برق سيفه فغط عينك وكن كخير ابن آدم. سبحان الله. إلى هذه الدرجة. مرة ثانية الفتن سوف تكون فتن كقطع الليل المظلم. سلم يا رب. يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. أليس من بني جلتنا الآن يقول إن سبب تأخرنا هو الدين؟ أليس من الآن من بني جلتنا من يقول إن الكعبة صورة من صور الأصنام والوثنية؟ صحيح. موجودة ومن أب مسلم وأم مسلمة. صحيح. أليس من تخرج علينا عارية وتقول من قال ان الحجاب، ائتوني بما يقول الحجاب فرض مثلا. يعني والميراث خطأ لابد ان نسوي بين سبحان الله الذكر والانثى الى هذه الامور. اهو يصبح مؤمنا ويمشي كافرا. هذا الكلام يخرج من الملة، كفر. هذا الكلام من انكر شيئا معلوما من الدين بالضرورة فقد كفر. لا حول ولا قوة الا بالله. يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من عرض الدنيا. يبيع دينه المتمثل في علاقته مع الرب سبحانه وتعالى وعهد الله الذي بأي صفقة تافهة من صفقات الدنيا، بمنصب، بإذلال نفس، سبحان الله العظيم. لا إله. من دخل على غني أو ملك فتضعضع له لغناه فقد ذهب ثلث دينه. الله أكبر. هذا حديث من دخل على غني أو ملك فضعضع له لغناه، ده صغر في نفسه كده. سبحان الله العظيم. ذهب ثلثا. يا الله. أبو حازم دخل على وتخشى الناس والله أحق أن تخشى. دخل على هشام بن عبد الملك فخلع حذاءه ووضعه تحت إبطه، قال السلام عليك كيف أنت يا هشام؟ قال يا أبا حازم أخطأت في 3، خلعت حذاءك ببابنا ولم تكنني ولم تسلم علي بإمرة المؤمنين. أخطاء 3 واضحة. صحيح. أبو حازم عالم كبير. نعم. قال عجبا لك يا أمير المؤمنين، عجبا لك، أخلع حذائي 5 مرات بين يدي ربي فلا يغضب، فلما تغضب أنت؟ زعلين. يا سلام. زعلين. يا سلام. أنا لم أكنك وناديتك باسمك، لقد نادى الله أولياءه، قال يا موسى أقبل ولا تخف، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا داود إن جعلناك خليفة، وكنا أعداءه وقال تبت يد أبي لهب وتب.
لا اله الا الله. فسبحان الله. فاستفاق الرجل. ولم انادي عليك ولم اسلم عليك بامرة بامرة المؤمنين. ليس كل المؤمنين قد وافقوا انك امير له. اكون كذابا امام الله يوم القيامة؟ وانت واخد 100%. وربما هو غير موافق كمان. ليس كل المؤمنين يوافقون على اماراتك. الفطاطا هشام رأسه. جميل ان تطاطا رضي الله عنه. جميل ان تطاطا للحق. صح. سبحان الله. يخضع هكذا. لا نعم. في قلبه نور. يا اخي طالما النصيحة لكن ابو حازم رجل مخلص. وهي من الملك صدق في علاقته مع الله سبحانه وتعالى. يعني اراد الله له الهدايه. يعني كان عبد الملك بن مروان يقول ايه؟ لو دخل علي رجل يقول اتق الله لقلت له انك مرائي. لكن لما قال سعد لعمر اتق الله كان سعد مخلصا وكان عمر اشد اخلاصا. يعني العينات مع بعضها. فهو فاهم طبيعه من يحكم. هذا يعني وهذه تشابه قول سيدنا علي حينما قال رجل ابو بكر وعمر كانوا اولياء على مثلي اما نحن فعلى امثالكم. والعياذ بالله رب العالمين. نسال الله. المشكله فينا نحن. اذا اردنا ان يرفع الظلم الذي علينا فلنرفع الظلم الذي بيننا وبين بعضنا البعض، في البيوت وفي المجتمعات وفي الجيره وفي صاحب العمل وفي المؤسسه وفي الموظفين وفي المدير وكله. نعم. والمصالح الشخصيه والعيال وتامين مستقبل الاولاد والمستقبل والغد. ارض الله يرضي لك الناس، ارض رب البشر يرضى عنك البشر ويخاف منك البشر ويحبك البشر، وان اذاك البشر فهذا في ميزانك بين يدي رب البشر. صحيح. من ارضى الله برضا، من ارضى الناس برضا الله. نعم. الاخر حديث. يبقى انتشار الفتن. والعياذ بالله رب العالمين. ما الفقر اخشى عليكم؟ لا يخشى علينا الرسول الفقر. لا. ولا يخشى علينا من مال. ولكن اخشى ان تفتح لكم او عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافسوها من كان قبلكم يعني. نعم. فتنافسوها فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم. الرسول لا يخشى الفقر، الرسول يخشى ان الدنيا تفتح. بتفتح عليكم الدنيا يعني بقى الاموال، تفيض الاموال، يبقى بيننا مليارديرات اصحاب ملايين. كي يكون دولة بين الاغنياء منكم. يتداول الاغنياء يقول لك الاسهم اغلقت على كام، البورصه اغلقت على كام. طب والفقير حقه فين؟ والفقير حقه في الاسهم دي ايه؟ ما هي الدنيا اغنياء وفقراء. تمام. والفقراء لكي يعطي اصواتهم للاغنياء في جالس. لا شوف الفقر، الرسول لا يخشى على الامه الفقر. لا. سبحان الله. قال في حديث اخر اصابتكم فتنه الضراء فصبرتم وسوف تصيبكم فتنه السراء فاصبروا. اصابتكم فتنه الضراء فصبرتم. المراد الابتلاء. وكان الصحابه جوعانين في يوم الخندق، انربط على بطنه الشريف وشعب ابو طالب والمضايقات دي كلها وبدر واحد وهكذا. وسوف تصيبكم فتنه السراء، هتنفتح الدنيا فاصبروا. دي اللي عايز الصبر. سبحان الله. طبعا. يعني قد ينعم الله بالبلوى وان عظمت ويبتلي الله بعض الناس بالنعم. هذا الابتلاء. نعم والعياذ بالله. نعم. طب هذه يعني فتح الدنيا بالاموال ومظاهر الجاه فنتنافسها. مش لو فتحت الدنيا وزكينا وتصدقنا وعملنا مشروعات وعملنا خير وبركه يعم على الجميع، يبقى خير. يا ريت. المراد بتنافس الدنيا ماذا؟ ان انا احقد عليك ويعني ادفع رشوه كي اخذ منك المناقصه وانت تذهب وهكذا. نتنافسها ويكون في حقد بين رجال الاعمال واصحاب المؤسسات. لكن لو اخوه لا باس به. طيب. تفتح الدنيا ومنافسه. نعم. وماذا ايضا؟ نعم. لا تقوم الساعه حتى يقال ان في بني فلان رجلا امينا. ان في بني فلان رجلا امين واحد وليس رجال. رجل. والله وجدنا في القبيله الفلانيه في العائله الفلانيه رجل محترم. واسمع بقيه الحديث. اتفضل. حتى يقال للرجل ما اعقله ما اجلده ما اظرفه وما في قلبه حبه خردل من ايمان. اعوذ بالله. يا اخي ده عادته ايه؟ ده بتاع نكت ايه؟ ده ما شاء الله. ده هندامه مش على كلامه. وبعدين ما اعقله ما اجلده ما اظرفه وما في قلبه حبه خردل من ايمان. طب علاقه هذا بصدر الحديث
سبحان الله العظيم ان الامين امين على القول والفعل. ما انا امين ممكن اكلف معك في الدين لغايه السنه القادمه، ولما تختبرني في عمل تجدني لا علاقه لي بالدين. هذه ليست امان، هذه خيانه. انا اخون الله ورسوله، انا اضحك عليه بالكلام. يعني العبره ليست بالكلام. ده في زوجات مغلوبات الرجل يسومها سوء العذاب، ولما يقعد مع اصحابه وتسمعه يقول له اصل شوف العلاقه، سر العلاقه الناجحه بين الرجل والمراه هو الحب المتبادل والموده، ويتكلم كلام ويمكن محاضره كلام ضخم. صحيح. فالمراه تقول ربما يستنسخ هذا الرجل، هذا ليس الرجل الذي يعيش معي. فهذا ظلم، هذا خيانه الامان. انا اقول كلاما ولا انفذ. لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله ان تقولوا. لا بد ان يوافق هذا ذاك. واسمع بقيه الحديث. تفضل. خلاص، حتى يقال الرجل ما عدده ما اظرفه ما اعقله وليس في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان. ولقد أتى علي زمن أو زمان، الرسول يقول ولقد أتى علي زمان على الرسول عليه الصلاة والسلام. نعم. لست أبالي أيكم بايعت، أنا مش عارف أنا بايعت من، لأن كان مسلما ليردنه علي إسلامه. لو كان مسلم ومشي بايعني ومشي إسلامه هيجيبه. نعم. ولئن كان يهوديا أو نصرانيا ليردنه علي ساعيه، الوالي بتاعه المسؤول عنه في بلده في قبيلته مش هيقدر يخون، لأن الرسول بقوة الله قوي. صحيح. سبحان الله سبحانه. فأما اليوم، لو أنا اليوم هذا الكلام قالوا قبل وفاتي بشهرين، حققت في هذا الحديث كنت وفاته بشهرين. أما اليوم يوم وفاته أما اليوم قبل وفاته يعني في اليوم ده يعني آخر أيام يعني ما كنت أبايع إلا فلانا أو فلانا. وسمى أشخاصا وسمى أشخاصا.